سلام، انا ساره، عندي اهتمام بالذكاء الاصطناعي، البيانات والتكنولوجيا بصفة عامه. كنحاول نشارك هاد الاهتمامات معكم في هاد القناه، ومرات كنضيف حتى اللمحه من الادب والشطرنج. كندير لايفات باش نقراو ونخدموا ونتبادلوا الافكار مع بعضنا. رابط ديال ديسكورد في الوصف، اللي عنده نفس الهوايات او اي هواية اخرى مرحبا به. اليوم عندنا حصة شطرنجيه، غادي نشوف شحال نقدر ندير من بازل في 5 ديال الدقائق. 5 ديال الدقائق يعني ما عنديش الوقت فين نفكر. الا وصلت 900 Elo مزيان. اول بازل ما عرفتش ما ندير فيه. يلا بانت. okay ها واحد. الحاجة المنطقية اللي كتبان لي هي انني نجيب queen هنا، غادي نحبسو هنا صافي هي هذيك. يعني هنا محبوس وهادي مدافع علينا. بعد عندنا هنايا مسدود، يعني اذا جينا هنا ما يقدر يدير والو. نعاودو هنا. عندنا هادي ما شفتهاش. okay نقدروا ناخذ هادي. هنا انا كحل. okay هنايا مسدود، يعني غادي نجي هنا البيض. هنا اذا جيت هنا، لا okay هنا عندي انني انايا بيض. منطقيا غادي ناخذ هذا باش من بعد نبقى نمشي هنا. غلط كاع ليا نبقى غير نمشي. عندنا هنايا مسدود، عندي انا هنا. شنو ممكن ندير في هذه الحالة هذه؟ 3 دقائق ما عنديش الوقت باش نبقى نضيع. واش كاينه شي طريقه باش انني ناخذ هاد ال queen هادي؟ نجيب هذا هنا. ياه بانش ليا من الاول، ما بانش ليا كاع. okay كاين هذا اللي يقدر يجي هنا. okay هنا غادي نديرو بحال هكا، غادي بعد هادي بحال حفظتها. من بعد غادي خديت، غادي ياخذ. كاين هذا كاينين جوج ديال ال knights، نقدر هذا نخرجو. اذا خرجتو غادي يجيب هذا هنا. ما كنظنش بلي هذا هو الحل، كاين شي اللي بان ليا. okay اذا جبتو انا هنا، وما كنظنش هاد ال niveau غادي يكون فيه شي sacrifice. بقات لي دقيقة واحدة. هادو محبوسين، هذا محبوس، هذا اذا جيت هنا دير هذا هو الحل. okay من بعد هادشي مبغاش يسالي. من بعد اوف هنايا مسدود. من بعد نشوف شنو نسد عليه. okay من بعد نجيب هادي هنا. صافي هذا هو اخر واحد نقدر ندير. وصلت ل 923 في 5 دقائق. غادي نحبس الفيديو هنا حتى تقولوا لي نتوما شحال وصلتوا في 5 ديال الدقائق.